السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده إن شاء الله يا جماعة عايزين نحول السبورة اللي حضراتكم شايفينها دي لديكور حلو وجميل وشيك. يلا خلينا نشوف. نبدأ يا جماعة مباشرة باستخدام لزق 2 سم وباستخدام المتر بتاعنا أو المسطرة. نبدأ نقيس 10 سم من هنا وناخد علامة، ونقيس 10 سم الناحية الثانية وناخد علامة. نبدأ من آخر الجدار بتاعنا وآخر الحيطة نفس الحكاية، هنقيس 10 سم يا جماعة، 10 سم أهي تمام وناخد علامة، والناحية الثانية نفس الحكاية 10 سم وناخد علامة. الخطوة اللي جاية هنبدأ نشوف الحيطة بتاعتنا. عندنا مثلا يا جماعة المساحة اللي احنا شغالين عليها دي مساحتها 120 سم، فهاجي كده في النص بالظبط عندي 60 سم وهاخد علامة، يعني أنا قسمت الجدار بتاع نصين. وهنا نفس النظام هاخد علامة عندي 60 سم. هنبدأ باستخدام اللزق ال 2 سم زي ما انتم شايفين. هبدأ عند أول علامة كده باللزق بتاعي، هوصل بالشكل ده. هاخد تحت اللزق ده لزق تاني بالشكل ده، وهاخد لزق تالت بنفس الطريقة. بعد ما لزقت يا جماعة الثلاث لزقات جنب بعض، هبدأ أشيل شريط اللزق اللي في النص تمام كده، هبدأ استعمله تحت عشان أعمل نفس الحكاية اللي أنا عملتها فوق. بعد ما هنا اللزق يا جماعه زي ما حضراتكم شايفين، طبعا انت لو جدار عندك كبير بتخلي اكتر من 3، ممكن تخلي 4 5 حسب مساحه الجدار اللي عندك، مفيش اي مشاكل. هنبدا نستخدم دهان مائي بلاستيك لامع. طبعا البلاستيك ده يا جماعه اللي هو يعني عكس الدهانات الزيتيه، ده دهان مائي عكس البويه يعني تمام، او عكس الزياتي. ده اسمه طرش تقريبا او بنتلايت، مش عارف الاسماء الصراحه يعني بشكل مظبوط. هنبدا ندهن الخط اللي احنا سبناه في النص بالشكل ده. هنبدا يا جماعه بعد ما عملنا الخطوط بتاعتنا زي ما انتم شايفين، وبعد ما تجف الخطوط تمام، هنبدا باستخدام مسطره او متر قياس يعني. هنبدا نحدد من هنا كده 15 سم وناخد علامه. من تحت نفس الحكايه هنعمل 15 سم وناخد علامه. هنوصل العلامات اللي احنا عملناها باستخدام اللزق ل1 سم. لزق 1 سم يا جماعه، احنا اللزق اللي استخدمناه في الاول لزق 2 سم، لكن المره دي هنستخدم لزق ل1 سم. نبدأ نوصل العلامين ببعضيهم بالطريقة دي. نبدأ نكمل نفس الحكاية، نبدأ نقيس من هنا برضو 15 سم ونقيس تحت 15. لما لزقنا اللزق يا جماعه زي ما انتم شايفين، هنبدا باستخدام اللون اللي احنا عملناه. طبعا زي ما قلنا ده بلاستيك لامع، باستخدام رولة الدهان، وهنبدا ندهن المساحه بالكامل. يا جماعه الدهان اللامع. طبعا هنبدا الخطوه اللي جايه باستخدام دهان الجليز. ده دهان ديكور يا جماعه زي ما هو موضح على العلبه اهو.
تمام كده. لو ما عندكش دهان الجليز ممكن تستعين بالعبوات بتاعه الرسم الزيتي، اللي هي الانابيب بتاعه الرسم الزيتي. تختار لي اللون اللي انت عايزه تشتغل بيه. طبعا النهارده هشتغل بلون بني، هبدا ادهن اللون البني بتاعي بالطريقه دي. بعد ما دهنا اللون البني يا جماعه زي ما حضراتكم شايفين، هنستخدم الاسطمبه دي، تمام، اللي هي بتعمل شكل خشب. هنبدا باستخدام الاسطمبه نمشي بالاشكال اللي عملناها باللزق بالطريقه دي. بعد ما ننهي عمليه التجزيع يا جماعه، هنبدا نشيل اللزق بتاعنا عشان نشوف الشكل اللي يطلع معانا ايه. نبدا نشيل اللزق. بعد ما شلنا اللزقه يا جماعه ظهر الشكل بتاعنا تمام، وعرفنا فايده الثلاث خطوط اللي خدناهم في الاول. كأن الجدار بتاعنا اصبح خشب متعلق على لوح خشب من تحت، 3 الواح خشب او اكثر على حسب ما تعمل. الخطوه الاخيره باستخدام قلم الماركر هنعمل لمسه جماليه كده، هنعمل كأن في مسمار هنا كده اهو. القلم الاسود كده يا جماعه. نكون وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا زي ما انتم شايفين. لو عجبكم الدرس يا جماعه ما تنسوش تعملوا لنا لايك شير، اشتركوا في القناه، اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس. اشوفوا حلقه على خير ان شاء الله ودروس قادمه افكار قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.